الله معكم أحبائي. ماذا لو طلب الناتو من كل دولة عضو أن تدفع نسبة ثابتة من اقتصادها لتمويل حرب أوكرانيا؟ بعض الدول ستقول نعم فورا، لكن دول مثل فرنسا وبريطانيا بدأت بالفعل بالاعتراض، وهنا تبدأ أخطر أزمة مالية وسياسية داخل الناتو منذ بداية حرب أوكرانيا. في خطوة جديدة قد تغير طريقة دعم أوكرانيا بالكامل، اقترح الأمين العام لحلف الناتو خطة غير مسبوقة: أن يلتزم كل عضو في الحلف بتخصيص مبلغ ربع نقطة مئوية من الناتج المحلي الإجمالي لدعم أوكرانيا سنويا. هذه ليست مجرد أرقام، بل تعني عشرات المليارات من الدولارات كل عام. لكن المفاجأة، الخطة بدأت تحدث انقساما حادا داخل الناتو. فما هي فكرة الربع نقطة مئوية من الناتج المحلي الإجمالي؟ ببساطة، الفكرة تقول كل دولة في الناتو تدفع نسبة ثابتة من اقتصادها السنوي لدعم أوكرانيا. إذا كان اقتصاد دولة ضخم مثل ألمانيا أو فرنسا، يعني مليارات إضافية سنويا. وإذا كانت دولة أصغر، مساهمة أقل لكن إلزامية. والهدف من الخطة هو جعل يمكن قول الدعم ثابت مستمر وغير عشوائي، بدل الاعتماد على قرارات سياسية تتغير كل شهر. لماذا طرح أمين عام الناتو هذه الفكرة الآن؟ هناك ثلاثة أسباب رئيسية. أولا، بعض الدول تدفع الكثير بينما دول أخرى شبه غائبة. ثانيا، الدعم الحالي غير منتظم، بمعنى أحيانا يرتفع وأحيانا يتوقف وأحيانا ينخفض. ثالثا، الضغط الأمريكي تغير، خاصة بعد تقليص الدعم العسكري المباشر من واشنطن في بعض الفترات. بمعنى آخر، أوروبا أصبحت تتحمل العبء الأكبر وحدها. والأرقام الحقيقية خلف القرار هي كالتالي: حسب تقديرات الناتو، إذا تم اعتماد هذه النسبة، يمكن أن يصل الدعم إلى حوالي 143 مليار دولار سنويا، بينما الدعم الحالي لا يتجاوز 45 مليار دولار تقريبا. أي أن الخطة قد تضاعف الدعم 3 مرات تقريبا. وهذا رقم ضخم جدا في حرب طويلة مثل حرب أوكرانيا. أين المشكلة إذن؟ المشكلة ليست في الفكرة نفسها، بل في العدالة بين الدول. هناك دول مثل دول البلطيق ودول الشمال الأوروبي وبولندا وهولندا. هذه الدول تدفع بالفعل نسبة عالية من اقتصادها لدعم أوكرانيا، لكن في المقابل هناك اعتبارات. دول مثل فرنسا وبريطانيا وإسبانيا تعتبر مساهمتها أقل نسبيا مقارنة بحجم اقتصادها. وهنا بدأ الغضب يظهر. ولكن سؤال: لماذا تعارض فرنسا وبريطانيا؟ الاعتراض ليس رفضا لدعم أوكرانيا بالكامل، بل بسبب الضغط المالي الداخلي، التضخم والديون والمشاكل الاقتصادية داخل أوروبا، مع عدم العدالة في التوزيع. بعض الدول ترى أنها تدفع أكثر من غيرها. وثالثا، السيادة السياسية، إلزام الدول بنسبة ثابتة يعتبر تدخلا في القرار الوطني. بمعنى آخر، فرنسا وبريطانيا لا تريدان قانون إلزامي داخل الناتو. أما فيما يتعلق برأي الدول الداعمة للفكرة، الدول الصغيرة في الشمال الأوروبي ترى العكس تماما. هي دول يمكن قول من وجهة نظرها الحرب تؤثر على أوروبا كلها، وبالتالي يجب أن يكون الدفع مشترك وعادل. وهي تعتبر كاقتصادات صغيرة بالنسبة لدول أكبر في أوروبا كألمانيا كفرنسا وكبريطانيا، وليس صغيرة بمعنى آخر طبعا. بل إن بعض المسؤولين قالوا بصراحة: لا يمكن أن تتحمل دول صغيرة عبء أكبر من دول كبرى. وبالتالي فيما يتعلق بهذا الأمر، هذه الخلافات لم تبدأ اليوم. منذ بداية الحرب أوروبا زادت دعمها العسكري لأوكرانيا، لكن مستويات الدعم كانت غير متساوية، والضغط السياسي الداخلي أصبح أكبر. ومع استمرار الحرب بدأ السؤال يظهر بقوة: من يدفع أكثر ومن يستفيد أقل؟ وماذا يحدث داخل الناتو الآن؟ وفق مصادر يمكن قول اعتبرها البعض، يجب يمكن قول أن النقاشات مستمرة خلف الأبواب المغلقة، لا يوجد اتفاق نهائي، وهناك أكثر من اقتراح قيد الدراسة. والناتو يريد إعلان خطة واضحة في القمة القادمة، لكن الانقسام قد يعقد الأمور. وفيما يتعلق بالقمة المقبلة للناتو، ستكون مهمة جدا، لأنه سيتم تحديد شكل الدعم المستقبلي لأوكرانيا، وسيتم اختبار وحدة الحلف لأول مرة بهذا الشكل المالي. إما أن يتم التوصل إلى اتفاق، أو يظهر انقسام علني داخل أقوى تحالف عسكري في العالم. في الخلاصة، خطة ربع النقطة المئوية من الناتج المحلي ليست مجرد رقم اقتصادي،
بل هي اختبار حقيقي لوحدة الناتو، لتوازن قوى داخل أوروبا، ولمستقبل الدعم الغربي لأوكرانيا. والسؤال الآن: هل تستطيع الدول الأوروبية الاتفاق على فاتورة الحرب، أم أن الخلافات المالية ستفتح أزمة أكبر داخل الحلف؟ أحبائي، شكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين. تأكدوا من الانضمام للقناة وتفعيل الجرس، وشكرا على كل شيء، وإلى اللقاء بفيديو آخر.